عارف ممكن ايه اللي يتسرق منك؟ ما تعرفش انه اتسرق غير لما يخلص. مش فلوسك، فلوس بتروح وتيجي، لكن في 3 حاجات لو راحت عمرها ما هترجع: وقتك وطاقتك وكرامتك. ساعات بقى اللي بيسرق الحاجات دي منك بيكون اقرب الناس ليك. يعني في ناس اول ما تلاقيك طيب بتطمع، ولما تلاقيك دايما موجود بيعتبروا وجودك ده حق مكتسب، ولما بقى تسامحهم بيشوفوا سكوتك ضعف. ولو في يوم بقى قررت تقول لا، فجأة بقى تبقى انت الوحش. واخواتنا المغاربة عندهم مثل حلو قوي بيقولوه في المواقف اللي زي دي: اعمل عادة واقطع العادة هتتعادى. يعني اللي اتعود ياخد منك لما تبطل هيحس انك ظلمت. هو خلاص اتعود على كرمك، مش شايفه انه فضل منك، هو شايفه حق مكتسب ليه. وده خطر، لانك بالاخر هتلاقي نفسك بتدفع من طاقتك ووقتك ومشاعرك لناس هم مش شايفين ده اصلا. علماء النفس بيأكدوا ان العطاء بدون حدود بيولد الاستغلال مش الامتنان. يعني كل ما تدي من غير وعي الناس عمرها ما هتشكر، بالعكس دي هتطلب اكتر ومش هتشوفك كريم، هتشوف ان ده الطبيعي منك. عشان كده خليك طيب بس بعقلك، خليك كريم بس مع اللي يستاهل، خليك متسامح بس خليك واعي لنفسك ولطاقتك ولكرامتك.